رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. फिर से पढ़ें, सब पढ़ें और ऊंची आवाज से. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء. عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. عسى أن يكن خيرا منهن. عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. गौर से देखें, बिसल इस्म नहीं है बल्कि बिसल इस्म है. हमजा वसली नजर आ रहा है आपको? हमजा के ऊपर हमजा वसली का साइन भी है. बिसल इस्म उसको पढ़ते हैं, बिसल इस्म नहीं है ये. बिसल इस्मुल फुसूक बअदल ईमान. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. يا أيها الذين
الظن إثم إن بعض الظن إثم إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم أتقاكم إن الله عليم خبير قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من
شيئا وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله في سبيل الله في سبيل الله أولئك هم الصادقون أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته